أحمد بيمرر كرة طويلة تتخلص. أوه! عمر بهلوان عم يفتتح التسجيل، عمر بهلوان عم يفتتح التسجيل. على تنفيذ اللاعب رقم 3 بصفوف الأنصار، الله! خلينا نشوف الإعادة. هدف عالمي، هدف رائع. شوفوا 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 منا جول. الأنصار دخل، الأنصار 2 العهد 0. تسديدة لمكسيم، الله! تسديدة قوية لمكسيم عون، وسريعا مكسيم بالشباك. عم نشوف الإعادة، يا سلام على مكسيم عون.